Guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So مثل ما شايفين انا عم بتجهز، بس مو مهم ليه عم بتجهز، المهم انه اليوم راح اعلن عن خبر هو يعني شي يخصني كتير، يعني سويته هيك يعني لأني بستاهل، حسيت حالي هاي السنة. ف ترقبوا على الانستغرام وفيديو يوتيوب. كتير متحمسة تشوفوا شو عملت وشو سويت وهيك. وهاي الأصوات ما عليكم منه لأنه في سباق القوارب ومدري شو هالأشياء. شوفوا شو عملت وشو سويت. ف كتير متحمسة حتى تشوفوا التيك توك يوتيوب، وما في صور بس في reel، بس انه عادي. كتير حبيت شارك معكم هيك لحظة لأنه هذا الشي عن جد انه بحس شي مميز بالنسبة إلي، وانت حقكم اني شارك معكم هيك شي. ف sorry على الشي اللي سويته براسي، بس سويت الغرة و سويت رموشي امبارح. الغرة رفعتها هيك اي شي، بس حبيت اعمل volume. و هلا بدي بلش اعمل ميك اب، بدي اعمل ميك اب خفيف، بس حابة اورجيكم step by step كيف بسوي الميك اب. ومياد وميلا تحتي، ولولو عم تندهلكم babies، babies لولو عم تندهلكم. لا أنا تحت كرسيتك. تعالي. فأول شي بدي أعمله، ما راح أحط base تحت هذه. مياد وميلا ملزقين البيت، شكرا، ملزقين البيت كله. أول ورجيتكم شو رح ألبس، ما علينا، بدي أخبي. كثير cute اللي رح ألبسه by the way، وإله علاقة بالشي اللي رح أنزله اليوم. المهم بدي أعمل الميك اب معكم، صرت حاكي 70 مرة، وبدي أورجيكم شو ال steps اللي بعملها. أول شي بدي أحط على وجهي، بس حطيت مرطب، بدي أحط contour، هذا من SHEGLAM by the way كتير حلو. المهم حطيت ال contour، و كنت بدي أقول لكم شغلة مهمة ونسيت شو هي، ف حطيته. هلا بدي أعمل blend، حط setting spray على ال blush، على ال brush، وبدي أعمل blend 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 blend. هذا الميك اب اللي عم بعتمده صاير كتير عشوائي، بس بيعطيني النتيجة كتير حلوة. انتوا احضروني. شو كنت بدي أقول لكم شغلة كمان، المفروض هاي الشغلة أعلن عنها امبارح أو قبل امبارح كمان، بس كل شي لخير. صدفت إنه اليوم خبركن عنه. وعن جد يعني نصيحة مني، اقضوا حوائجكم بالكتمان، ما شرط تهلهلوا وتولولوا لحتى تعملوا شي. قبل ما تعملوه، بعد ما تعملوه احكوا قد ما بدكم وانشروا وسووا وخبروا هيك، بس قبل نصيحة مني، أي شي بدكم تعملوه لا تحكوا عنه غير لما يصير. أنا هيك عن جد، حرفيا أنا هيك، يعني الحمد لله في أشياء جاي بالسنة الجديدة أنا ماني حاكي عنها بالمرة، ومتأكدة رح تنصدموا لما تعرفوا عنها، بس طالع لي okay، بس الأحسن إنه ما حدا يعرف. So حسيت حالي خبصت شوي ب contour الأنف، بدي أعدله. هاي ال brush. وهيك وهيك. okay رح اتركه، رح اتركه هيك محدد. So قبل ما اثبت بال powder اتاكد انه ما في خطوط تحت العين. بجيب ال powder puff ونحطه تحت العين بطريقة، و wait، نحط تحت العين الثانية. هيك فوق. Wow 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 wow. هدول بدي ارفعهم لفوق هيك، هدول بدي نيمهم شوي هيك. فيكن تفتحوا عينكم. So هيك صاروا حواجبي بعد ما مشطتهم، بس بحب اخرن شوي يبين ارفع بهاي الطريقة، مع انه بيطلع لي عيني بريئة، بس مو مشكلة، اهم شي الحواجب يكونوا حلوين. Okay، عيوني صاروا يوجعوني من كتر ما فتحتهم. Already انا عندي جفاف بعيوني. اوه هلا بدي احط setting spray. احط هاد من SHEGLAM، اذا شفتوا اخر اعلان نزلته، هاد glue ما بعرف اشرح لكم اياه يعني، بس مثل ال hair spray اللي بثبت الشعر. ف حتى ريحته حلوة صراحة. بس بدي ثبت، بس ما ينشف على الآخر عشان أحط highlighter. Okay so كنت عم أقلكم إنه هاي ال brush كنت أستخدمها لل concealer قبل، بس هلا لل highlighter بطلع أستخدمها لل highlighter. قررت أستخدم هاي لل highlighter. خلاص غيرت رأيي يا جماعة، لا تردوا علي، مع إنه أنا بالعادة قراري ثابت يعني، بس هاي بتحط لكم أسرع وأنا مالي خلق صراحة. هديك أدق، بس أنا ماني دقيقة، أنا ثانية. Okay آسفة والله. نكمل. بدي أحط على nose ي. Okay هلا بدي ال brush اللي كنت عم بعمل فيها contouring أو الثانية اللي معقول في لسه عندهم fans هيك مثل قبل؟ Guys احكي لكم فضيحة عن لين، كانت fans إلهم وهيك big fan يعني. فضيحة هلا؟ لا هلا. Okay يا جماعة طلعت هاي مو فضيحة، وأنا قاعدة عم بدور لين بعد كتير يعني، ليه عم أقول في لسه عندهم fans؟ طلع لسه ال fans موجود، بس مو مثل قبل يعني، صح؟ كانت قبل لين كتير إنه، بس حرام ما كانت إنه يعني ما كانت تبهدل حدا، ما كانت إنه ما حدا يحكي عنها إنه تعمل مشكلة، كانت عادي relax الوضع عندها. براية. Okay هاي براية عشان ابري ال lip liner اللي عم يودع الملاعب حرفيا كتر ما استخدمه.